بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Salam alaikum, bonjour, me voilà revenu معكم pour faire ce gâteau. Enfin, aujourd'hui j'étais fatiguée, سخانة وكل شيء ومن بعد قلت non, نعلك بليز, je vais faire un gâteau معهم. Donc, si vous voulez savoir comment j'ai fait ce gâteau, vous n'avez qu'à suivre la vidéo. Ce n'est pas un ordre, bien sûr, comme je le dis toujours, mais c'est un plaisir et je vous remercie. Voilà, donc نقطع معكم طرف وتشوفوه كيفاه جانا. بسم الله. Voilà. Marbré, chouche. Mais bon, soit pour le petit déjeuner ou là pour العشية هكا مع حليب, قهوة حليب ولا avec du thé. المهم عاوديك خفيف, il est très léger. Voilà, il est léger. léger خفيف. خلاص صافي تكسر, راه مازال شويه سخون. كما قلنا تحبوا تحطوا من فوق لا كونفيتور ولا الشوكولا تارتيني, شاكان سونغو, كل واحد واش يحب ياكل. نتمنى لكم شهيه طيبه بيان سور. فوالا وليت معكم باش نديرو هذاك لو غاتو ماربري. بون نبداو على بركه الله. نحتاجو كاس تاع البيض باسكو سا ديبون, كيما انا هاد المره جايبه من الصغر ولا تكون تاع الحجل ماشي تاع الدجاج. نحتاجو الزيت يخصوه دو دوا, السكر يخصو ان دوا, الزيت قلنا يخصوه دو دوا, البيض هاو كاس معمر. كم جابهم لي صغيرين دونك جاوني 5 حبات بيض. نحطو معاهم السكر قلنا ناقص ان دوا, ومن بعد نزيدو لهم الزيت ناقص دو دوا. عندنا هنا زوج كيسان ونص, هذاك اللي قصت بعد بيه, 2 كيسان ونص فارينه. عندي هنايا ابوبخي, سنا نقيسو ابوبخي ماش نص كاس ابوبخي. هاوديك البن هذا من بعد نزيدوه. عندي هنا 2 مغارف حليب. عندي كاس ونص لوفور شيميك, 2 cuillères à soupe poudre de cacao, 1 cuillère à soupe de vinaigre. Le vinaigre اللي عندكم blanc ou le vinaigre que vous avez à la maison. عندي هنا كاوكاو محمص ومرحي. نحكم le moule avant toute chose. On allume le four à 180 degrés. Je prends le moule تاعي, درت له l'huile ou là vous pouvez lui mettre du beurre. Vous avez 2 choix, soit le beurre soit de l'huile. ونفرغو et on verse هذوك les cacahuètes grillées et moulues. Au lieu de mettre la farine, on va mettre هاد les cacahuètes, ولا تحبوا تحطوا des amandes ولا انا حبيت نحط الكاوكاو. je préfère mettre le on va enrober le moule كامل avec les cacahuètes هادو grillées moulues ونرجع معكم. Voilà. Après maintenant vous enrobez le moule تاعكم, vous tapotez pour enlever le surplus. الزايد هذاك يفوت نحيوه. حطوا لو مول تاعنا à côté et on va battre les œufs هادو مع لو sucre en pommade. ومن بعد حتى تولي لنا اون موس. كي تولي لنا اون موس نزيدو الزيت تو دوسمون, ومن بعد نزيدو بلوتو اللبن. فاصون دو اشاك فوا وانا نزيد الحاجه اني نرجع معكم. دركا on va rajouter l'huile en petit filet. هاك نزيدو غير بشويه. نزيدو معاه هذاك اللبن. فوالا دركا نحطو هذيك المغرف تاع الخل ونبداو نحطو لا فارين اللي تاميزي جبتها بور لو كاكاو ولا لوفور, هما اللي سون با تاميزي. نحطو لا فارين, قلنا 2 فيغ اي دومي, 2 كيسان ونص فارينه تاميزي منخوله. هذه سي لا فارين تاع لو بلي, لا فارين او بلي كومبلي, ما نحاوش منها النخاله.
بصح انا جي دو لا سيكوي انكور في واحد الباسوار باش نحيت منها باسكو يافي بوكو نخاله، ما حبيتهاش تجيني كل نخاله. دونك نكمل انا نحط لا لوفور جو في لا تاميزي باش ما تبقالناش هذوك لي بوتيت فوالا هادو فو لي زيكرازي هكا. نكمل لا فارين ونرجع ان شاء الله. دركا اون فا بارطاجي هذيك لا باط نتاعنا، اون فا لا بارطاجي اون دو، نقسموها على زوج. مازالوا فيها هذه قلت لكم سي لا فارين وبلي كومبلي، مازالوا فيها الحبيبات شويه وشيوا يافي بوكو بالنخاله نحيتها. بون قلنا نقسموا هذيك لا باط اون دو، هذه نخليوها دو كوتي ونرجعوا لهذه نحطوا لها زوج مغارف كاكاو. هذا اللي كاكاو تاني فو لو تاميزي. قلت لكم وعندنا الحليب نزيدوه في هاد لاباط تاع اللي درنا لها الكاكاو. فوالا نخلط انا هاد الكاكاو مع لاباط نتاعي والحليب ونرجع ان شاء الله معكم. فوالا هايدي كيفاه رجعت هي تاني ليكيد، زدنا لها هذوك زوج مغارف تاع الحليب. دركا نجيبو هاد لي ساشي تاع الباتيسي نحطوه، نجيبو زوج، واحد بور لا بات بلانش، واحد بور لا بات هذه الكاكاو. نفرخهم انا كل وحده في ساشي ونرجعو بور فيغ نوتر غاتو. دركا نجيبو لو مول تاعنا ونجيبو هذوك انا سي جوست درت هاد سي جوست باش تسهل عليا العمليه برك. نتوما ديروها بالمعروف كان حبيتو. نزيد نقص باش تجي شويه عريضه. بسم الله. فوالا نحطها نزيد نرجعها في الطاس و جو ريبرون الاخرى تاع الكاكاو. فوالا نزيد ندير من الفوق البيضه. درك انا راح نستمر نحط وحده بيضه وحده تاع كاكاو حتى نكمل لو ساشي كامل. كما قلت لكم لا كان ما عندكمش لو ساشي او فتحبوا ما ديروهاش في الساشي ديروها في بالمعروف، سي بلو براتيك. في الساشي سي بلو براتيك سي تو. فوالا بعد ما كملنا بال لانفي هذه اللي من تحت تجي او شوكولا باسكو بعد كي نقلبوها تجي بيان سور الشوكولا هي اللي من تحت. درك نحطوها في لو فور، قلنا راهو شاعل وسخون 180 دوغري، واحد 20 مينوت ا 30 مينوت. شوفوا ديروها افيك ان كوردون، شوفوا الا كان طابت. ما تنساوش بيان سور الرشه تاع الملح، انا نسيت لا بانسي دو سيل، il faut mettre une pincée de sel في لا بات. فوالا بعد ما طابنا لو غاتو تاعنا نخليوه يبرد، ما نحيوهش كي راهو سخون، نخليوه يبرد ومن بعد نحيوه. فوالا هاوديك قلبتو من الكوتي الاخر. دركا نحطوه في بلا دو بريزونطاسيون. فوالا انا درتو في صحن كيما يقولوا بريزونطاسيون، صحن تقديم. حطيت معاه هنا شوكولا تارتيني، حطيت معاه هنا لا كونفيتور، كل واحد يسوسير كيما يحب هو.